الحمد لله الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الخلاص من نار السموم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، اجتباه ربه وأعطاه ما يروم، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه والتابعين ومن تبعهم بإحسان، وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، فيا معاشر المؤمنين، اتقوا الله وأخلصوا له نياتكم تفلحوا، والتزموا سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم تهتدوا، واجتهدوا في الأعمال الصالحة تربحوا، وابتعدوا عن الآثام تسلموا، واتقوا يوماً ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أمة الإسلام، إن العلم بأسماء الله تعالى وصفاته وأفعاله من أجل العلوم وأنفعها وأهمها وأعظمها، فشرف العلم تابع لشرف معلومه، ولا معلوم أعظم وأجل من العلم بالرب عز وجل. وكلما كان العبد بأسماء ربه وصفاته أعلم، كان به أعرف ومنه أخوف، وله أطلب وإليه أقرب، ولرضاه جل جلاله أرجى، ومن سخطه أخشى. وإن من أسماء الله تعالى الحسنى التي وردت في القرآن الكريم الحي والقيوم، وهذان الاسمان جامعان لمعاني الأسماء الحسنى، وعليهما مدار الأسماء والصفات العلى. فالحي جامع لصفات الكمال، والقيوم جامع لصفات الأفعال. وقد ذهب جمع من أهل العلم إلى أنهما اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب، وإذا سئل به أعطى. ففي مسند الإمام أحمد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جالساً في الحلقة، ورجل قائم يصلي، فلما ركع وسجد فتشهد، ثم قال في دعائه: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم إني أسألك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون بما دعا الله؟ قال: فقالوا: الله ورسوله أعلم. قال: والذي نفسي بيده لقد دعا الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب، وإذا سئل به أعطى. وفي سنن ابن ماجه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسم الله الأعظم في سور من القرآن 3، في البقرة وآل عمران وطه. قال أبو حفص وهو أحد رواة الحديث: فنظرت في هذه السور 3 فرأيت فيها أشياء ليس في القرآن مثلها: آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وفي آل عمران: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وفي طه: وعنت الوجوه للحي القيوم. إخوة الإيمان، إن اسم الله الحي يدل على الحياة الكاملة والدائمة الباقية، فحياته جل جلاله ليست مسبوقة بعدم، ولا يلحقها زوال وفناء، ولا يعتريها نصب وإعياء. حياة تستلزم كمال صفاته،
من علمه وقدرته وسمعه وبصره وعفوه ورحمته إلى غير ذلك من صفات كماله وجلاله. ومن كان هذا شأنه فهو الذي يستحق أن يعبد ويركع له ويسجد. فلذا قال جل جلاله: وتوكل على الحي الذي لا يموت. وأما الحي الذي يموت فهو لا يستحق العبادة، وهذا حال كل مخلوق. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وبهذا استدل الصديق رضي الله عنه وأرضاه، فإنه لما مات النبي صلى الله عليه وسلم قام عمر رضي الله عنه وأرضاه يقول: والله ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم. فجاء أبو بكر رضي الله عنه فكشف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبله وقال: بأبي أنت وأمي طبت حيا وميتا. ثم خرج فقال: أيها الحالف على رسلك. فلما تكلم أبو بكر جلس عمر فحمد الله أبو بكر وأثنى عليه وقال: ألا من كان يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإن محمدا قد مات، فإن محمدا قد مات. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. وقرأ رضي الله عنه وأرضاه: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. رواه البخاري. أمة الإسلام، وأما اسم الله تعالى القيوم أي القائم بنفسه والقائم بشؤون خلقه، وجميع الخلق محتاجون إليه. فلذا كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال: اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، قيم السماوات ومن فيهن من الملائكة والأفلاك والأجرام، وقيم الأرض ومن فيها من الجن والإنس والطير والوحش وما علمناه وما لم نعلم. وفي القرآن العظيم: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، وهو سبحانه في قيامه على خلقه لا يشغله مخلوق عن غيره، ولا شأن أحد عن شأن غيره. كل يوم هو في شأن، يحيي ويميت، يعطي ويمنع، يقبض ويبسط، يعز من يشاء ويذل من يشاء. كل يوم هو في شأن، يهدي ضالا، يشرح صدرا، ويكشف ضرا، ويجيب داعيا، ويشفي سقيما، ويرد غائبا، ويغيث ملهوفا، ويطعم جائعا، ويكشف كربا، ويستر عاصيا، ويشكر طائعا، ويقبل تائبا، ويؤمن خائفا، ويجبر مكسورا، وينصر مظلوما، ويقسم ظالما. كل يوم هو في شأن، قائم على كل نفس بما كسبت، يعلم أحوالهم وأقوالهم وأعمالهم، يحصيها عليهم. ثم يوم القيامة يحاسبهم ويجازيهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه
إنه كان غفارا. الحمد لله، الحمد لله الحي القيوم، له الخلق والأمر وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، فيا معاشر المؤمنين، إن المؤمن حينما يعلم أن الله تعالى حي لا يموت، وأنه سبحانه قيوم السماوات والأرض، قائم بالخلق والتدبير، منفرد بالمشيئة والتقدير، فإن ذلك يحمله على أن يكون اعتماده عليه وثقته به دون غيره، راضياً بكل ما جاء من أمره، صابراً على ما ابتلاه به، لا يطمع في سواه ولا يرجو إلا إياه، ولا يرى في العطاء والمنع إلا حكمته، ولا يعاين في القبض والبسط إلا قيوميته، فيكثر من دعائه وذكره، لا سيما إذا حزبه هم أو لحق به كرب وغم. ففي سنن الترمذي من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كربه أمر قال: يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: لما كان يوم بدر قاتلت شيئاً من قتال، ثم جئت مسرعاً لأنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعل، فجئت فإذا هو ساجد يقول: يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، لا يزيد عليها. فرجعت إلى القتال، ثم جئت وهو ساجد يقول ذلك، ثم ذهبت إلى القتال، ثم جئت وهو ساجد يقول ذلك، فلم يزل يقول ذلك حتى فتح الله عليه. رواه البيهقي في دلائل النبوة. أمة الإسلام، إن من جوامع أدعية النبي صلى الله عليه وسلم التي أحاطت بحذافير طلب الخير واستكفاء الشر ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يواظب عليه ويلهج به في أوراده وعند إقبال نهاره وإدبار ليله، وهو ما أوصى به ابنته فاطمة رضي الله عنها وأرضاها حين قال لها: ما يمنعك أن تسمعي ما أوصيك به، أن تقولي إذا أصبحت وإذا أمسيت: يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا. رواه النسائي في السنن الكبرى. وفي مستدرك الحاكم قال صلى الله عليه وسلم: من قال: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، قالها ثلاثا، غفرت ذنوبه وإن كان فاراً من الزحف. فالاستغاثة بهذين الاسمين مظنة تفريج الكربات وإنالة الطلبات وتكفير الذنوب والسيئات. فيا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمناً مطمئناً
رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، ووفق أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم وفقه وولي عهده الأمين إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، وإلى ما فيه خير للبلاد والعباد. اللهم جازهم بالخيرات، اللهم جازهم بالخيرات على ما يبذلونه في خدمة الحرمين الشريفين وقاصديهما، واجزهم عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما تحبه وترضاه. اللهم احفظ علينا ديننا وقيادتنا وأمننا وأوطاننا. اللهم وفق رجال أمننا والمرابطين على حدودنا وثغورنا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم إخواننا في فلسطين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى من ظلم الظالمين وعدوان المحتلين، واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.